اوعى كده. ما جاتش عليه ما جاتش عليه. ليه يا عم في ايه؟ ما جاتش عليه والله. ايه يا باشا؟ المقاسه خلصت ولا لسه؟ تمام. يعني انت كده واقف مثلا على ايه؟ حاجه الكهرباء بس؟ يا باشا معاك. ثواني كده. يا حبيبي ماشي. طيب خلاص شوف هتعمل ايه، ولو كده اجيب لك بيت الحاجه. ماشي. ننزل البلد نجيب لك بيت الحاجه ونخلص مش مشكله. تمام. ثواني كده يا استاذ محمد. ايه يا استاذ في ايه؟ بس هو الولد اتجرب طيب، مش اول مره. هو مش قصده، هو كان هيقعد الكرسي بس. كان عليك؟ كان عليك؟ معلش يا حبيبي. معلش. عسل. كان عليك؟ لا يا حبيبي، لا يا محمد مفيش حاجه. هو اخوات كده مفيش حاجه. معلش مش مشكله. ثواني يا باشا، دي تاني مره بتغطس عليه. ما جاتش عليك اصلا. الولد متجرأ كله اهو. ما جاتش عليك، اساله جت عليك؟ جت عليك انت؟ مش كده يعني. انا ما اعرفش كده. خلاص معرفش. ايه يا حبيبي؟ هات لي منديل بقى. ماشي. لا مفيش حاجه. ماشي. طب انت كلمت الاستاذه نرمين؟ طيب ماشي بقى، ايه اللي ناقصك وكلمها كده. قسما عظما لو اتعملت تاني هسيبك. اوعى يا عم كده. هو في ايه؟ عندي بوضه والله. بوضه ايه يا عم؟ بتاع ايه الولد اشجار اتبهدل؟ عندي بوضه والله. رغم الناس مش كده يعني. هو مش قصده. انا عندي بوضه. انا تعبان. هو عنده برد. ايه اللي بوضه وتعبان وايه ده؟ في ايه؟ الولد اتجرى من الصبح. انا بعطش كده. الهواء بيطير البتاع ده، قوم جايه هنا. خلاص يا عم، انت هتجراني انا كمان. لك من دي؟ عايز من ايه؟ اي حاجه خلاص. انت عايز اي حاجه خلاص مش بيها وشك. اي حاجه. في جايب لك لعبه طيب؟ لا جايب لك لعبه؟ لا. ايه يا حبيبي معلش. لا مفيش حاجه والله. لا مفيش حاجه. يا عم مش مستاهله يعني. حاجه كده خلصت يعني. مفيش الا مع الولد بيحلق بس. هو في ايه؟ اوعى يا عم كده. اوعى يا عم كده. اوعى كده. ما جاتش عليه. ليه يا عم في ايه؟ ما جاتش عليه والله. في ايه؟